آخر في اللوان بونجور تو الموند ان شاء الله بخير راكو تلام الساقي غاون ملام كاث من اللحم شي طوحو قديد تساعدي من الشتوى قديد دونك لا فيوند سالي قديد كاين ستيت داخل لي سوب داخل الجواز لوفيان الجواز العدس سكسو القبايل فريمون هذا مخالف سو قديد دونك اتولي بلي كيسهل ماضي خاص ولا شي طيج عندي تلام خاص ولاش خاصو الزلامه كريه فوالا دونك سي با نيسيسير قديد سي با نيسيسيرمون السلعيد كان يتخدم المدن نو وين يحملنا قديد هادي السوجاد قديد تشكي في حوايج دونك فوالا يسهل ماضي دونك تروح مع البوشي اداغم اكسو اورمي لا فيوند دو موتون استيني مي البوشي كيبان ربي يزمي في الدرقاق بلوس رقيق بلوس هاد يسهل وملحينس يكون ديكاو غابيدمون دونك داكيني يزميد دي مورسو ديبول يرنيد شي طوح يفارديين يزميثني دي رقاقن فوالا ساعه شي طوح كيغس قديد يحمل هادي سعودي غنتيغس اي هاد حويجه ازال بوغ 1 كيلو دو فياند جو ديغي ابوبري كيلو الملح ما 9 مزوران سي ميو الملح وين يسوى لا le sel cachère un peu plus gros que le moyen donc j'ai utilisé du moyen donc تفغ اكسو منينو الرغس الملح ني سفلى وسخلطات رويخ il faut s'assurer que الملح ني هذه يوضا كسو من كل جهه تجي ثمير سفلى تتفمم كوا وبوطاجي نوال جدت يومين تثث استنفم الملح ني غادي يخدم الشغليس دونك اتفهم 2 جور بلو تار اتفهم اكسو مني يرو دامان يسعى دامان اثر غيمير لا باسوار كي اثر غير داخل ان كونتونون يسعى في خرج دغيا في مشطوحين هو اللي عندي تيخص الملح عندي ولا اكسوم مازال تزكوا خصك دير خصيت الملح اسر نوغ كي الملح اي اثجر ثورة داخل لا باسوار الشغل بلوس دي تسروامان بلوس امانيا غنروحن لوان دو لا فياند غنروحن الجفناينا بلوتو كو ادوغال نروكسو مني انكور اون فوا دونك فوالا غومثت انكور اون فوا سوفلا او بوتاجي انكور ان اوتر يومين نظمت اثن ذاك يوفرتي قاطرنك ومانينس انغورا أطفال السنيوة دونك داكيني غون اشاك فوا يومين تجاه في يومين دوغا الغرورس يومين دوغا الغرورس دونك قديد يحوج الوقت ماشي غتقيم بزاف 6 ساعات نو ملحت كان تشومت دو طون طون مكثي تزيد تروح ما تكمل من لي زيتابينس دونك داكيني السيغاس واحد 3 لي كوش لي سويتو السوبالان بابي ابسوربون اي بوي استفراك مارسون ناقي بكسوم سفلا سنيويا كينو الريح تنكينيا سفلا نيغو بلاكار dernière étagère du haut du placard surtout si vous avez des animaux de compagnie donc même si je sais que le milh ça va pas trop l'intéresser mais ou تجي كي accessible الريح quand même en hauteur يومين بلو تار لا ميم شوز اسفدله البابي ابسوربون ياكيا هذاك صغاك وكسو مني غتفر ديجا يبداو يتغار فدل غاس انكور اون فوا لو بابي ابسوربون الريح تاع الجفنه اثن ثوالم لقينا بوبري 4 ايام سفلا للسوبالان اثن يقور كومبليتمون اقديدي ويوجد اثر غير داخل لي ساشي دو كونجيلاسيون اثر كونسيرفير كونجيلاتور يقزمر هذه قيمه كيجي الميدا سكواس باش تسبم évidemment la veille donc يضو قبل راه تسبم سوق ديد نول لقد ترم روامان استفد المماني او موان 3 فوا وقبل راه تزميرم اتوتيليزي مي القوت دونك اوليني ان شاء الله تجرب ما كيكي اقديد اطاسي في حملن اوليني اكون جري سلامه ربي ا تري بيانتو ان شاء الله au revoir